أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم كيبل مع الساتلايت مع الريسيفر، يربط ما بين الريسيفر والديش أو الصحن. هذا الكيبل نوعية جيدة مثل ما تشوفون. اكو ستار، نوعيته اكو ستار. هذا طبعا 20 متر ساتلايت واير مال الساتلايت 20 متر، مقاوم للحرارة والمطر طبعا والشمس. نوعية جيدة، ما بي فقد، بضمان 5 سنوات، ضمان 5 سنوات. مقاومته نوعيته كوكسيال كيبل RG6 مثل ما تشوفون. نوعيته RG6 نوعية الكيبل. المقاومة مالت الكيبل 75 اوم، يعني خاص للساتلايت. هو مكتوب عليه ساتلايت واير. وهذا 20 متر مع الفيش مالته نوعية جيدة. وسعره مناسب، سعره $4 مفرد، سعره $4 مفرد، يعني 5000 دينار عراقي. ويسوى وخوش كيبل ويعني يدوم وياك، لان هو هنا بالشركة منطت 5 سنوات ضمان. يعني مو مثل الكيبل هذا الزبالة، موسم واحد يبس تضربه شمس ويقوم يتكسر. لا، هذا نوعيته مرنة، مثل ما تشوفون. صناعته جيدة، درجة أولى، صحيح صيني بس درجة أولى. فأنصحكم به، يريد يشتري كيبل مع الساتلايت. هذا 20 متر، واكو 25 واكو 30. زين، انت حسب الطول مالته اللي تريده. فكان كل ما يكون الطول اقصر طبعا افضل، حتى الاشارة لا يصير بيها ضياع وتلاشي. فانصحكم بشراء هذا الكيبل من هاي الشركة AKK Ostar. وهو 20 متر، هذا طبعا افضل شيء 20 متر. زين ومناسب وجيد. هذا لمن سألني، فلا تنسى لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.